Bismillahirrahmanirrahim. Bonjour tout le monde. Donc on va continuer l'explication des chapitres de Voltaire, de Candide. غادي نكملوا الشرح ديال Candide de Voltaire. Maintenant on est arrivé au chapitre 9. وصلنا للشابيتر 9 بالخصوص كاين تيجيوني بعض لي ميساج اللي كيطلبوا لي نشرح هذا الشابيتر 9. دونك دابا وصلنا لو شابيتر نيميرو 9. اش غادي نلقاو في هذا لو شابيتر نيميرو 9؟ عنده واحد لو تيتر اللي كيقول ce qui advint de Cunégonde, de Candide, du grand inquisiteur et d'un juif. زعما داكشي اللي غيوقع لكونيغوند والكونديد واحد المحقق الكبير اللي هو الانكيزيتور، هادوك الناظر في ديك المحاكم ديال التفتيش، اي دان جويف واحد اليهودي. كتعرفوا بان داك اليهودي سميتو دون إساشار ولا دون إساكار على حساب النطق، ماشي مهم. دونك هنايا سي إساشار او إساكار était le plus colérique hébreu qu'on eût vu dans Israël. يعني كان هاد إساكار ولا هاد إساشار، هذا الرجل اليهودي سيتادير إبرو هو اليهودي، كوليريك يعني الأشد غضبا، هو اللي يعني فاش كيغضب صافي ما كيرحمش. كون يو في اللي ممكن نشوفوه فين؟ في إسرائيل. دوبوي لا كابتيفيتي اون بابلون، منذ داك الحادثه ديال لا كابتيفيتي، هنا الاعتقال ولا الاسر ديال بابلون. هذه واحد الحادثه يعني وقعت في تقريبا في 587 عام قبل الميلاد. وقع هاد لي جويف اللي كانوا وقع لهم شي مشاكل في واحد المنطقه ديال بابلون من طرف واحد السيد سميتو نابوشودونوغوس. المهم هنا عندنا مساله عندها علاقه بالتاريخ ما كيهمناش. كوا ديتيل، ماذا؟ اش وقع؟ قال شكون اللي قال هاد اليهودي، شكون اللي قال هاد الكلام؟ اليهودي. شيان دو غاليليان هنا كيقصد بها يعني الكلبه المسيحيه. غاليليان هنا كيقصد بها الكريتيان اللي كيسب كونيغوند. سو ني با اسي دو مسيو لانكيزيتور، ما كفانيش غير داك المفتش، لانه هو قلنا قاسم الاسبوع مع داك الانكيزيتور، لان كنا كونيغوند بحال مزوجنا هنا جوج الناس، مزوجها هاد دون إساشار ولا دون إساكار، ومزوجها داك الانكيزيتور قاسما الاسبوع. جا دابا شنو غادي يلقى كونديد معاها في الدار، يعني غيقول لها ما كفانيش الاخر غزيدني حتى هذا، يعني غنوليو حنا ثلاثه. il faut que ce coquin partage aussi avec moi. واش ضروري هاد الصعلوك، هاد الندل حتى هو يقتسم معايا، حتى هو كونيغوند؟ يعني ما بغاش انه يزيد معاه واحد اخر. en disant cela il tire un long poignard. هو كيقول هذا الكلام، عندما كان يقول هذا الكلام شنو جبد واحد الخنجر طويل، ان بوانيغ هو الخنجر طويل، دون il était toujours pourvu اللي كان دائما حامله معاه. et ne croyons pas que son adversaire، وما كانش مسكين تصدق ولا ما كانش عارف ولا ما كانش كيقول مع راسو بان الادفيرسير ديالو الخصم ديالو اليوم اللي هو كونديد بارتي دي زارم، حتى هو حامل معاه السلاح، ما تيصحابلوش كونديد تا هو راه مسلح. et il se jette sur كونديد، وهو يطرمى على كونديد، نقد على كونديد زعما بغى يضربو. مي نوتر بون ويستفاليا، ولكن هاد الويستفاليان ديالنا الطيب شنو كيقصد هنا؟ كيقصد كونديد هو الانسان الطيب، لان كونديد هو اللي خلق في ويستفالي ولا فيستفالي. افي روسو اون بيل ايبي، ما فرضش بان هاد كونديد راه كان حتى هو خدا واحد السيف جميل جدا من عند من؟ دو لا فيي، عطاتو له العجوز، افيك لا بي كومبلي، مع داك اللباس الكامل، يعني اللباس باش زعما يلبس ديال داك اللباس ديالو باش يحميه من الضرب ديال السيوف، يعني بحال واحد البروتيكسيون ولا بروتيج. il tire son épée، جبد السيف ديالو. شكون هو هنا؟ كونديد. كوا كي لي لي مورس لي بلو دوس، رغم انه كانت عنده الاخلاق زعما الصفات الحميده جدا، يعني كونديد بانه كان انسان طيب. et vous étant les Israélites roide mort sur le carreau. vous étant يعني بحال قلتي تكاليك هذاك الاسرائيلي، داك الاسرائيلي غواد مور، باش نقولوا غواد مور ولا غيد مور، نورمالمون دابا مابقاش كنقولوا غواد في الفرنسي الجديد، كنقولوا غيد مور، ما معناه يعني ميتا، سيغ لي كارو فوق الارض، يعني بحال قلتي جليج ولكن هنا تقصد الارض. او بيي دو لا بيل كونيغوند، امام ولا حدا رجلين ديال مادموزيل كونيغوند الجميله. لاحظوا هنا عندنا الديسكور ديريكت، سانت فيرج، سيدتي مريم العذراء، يا مريم القديسه، بحال حنا تنقولوا يا ربي اش هاد المصيبه يولي، هما تيناديو السيده مريم العذراء، لان القديسه هنا لا فيرج هي
العذراء يعني كيقصد بها سي امنا مريم. سي كرياتيل بدات كتغوت، شكون هنايا؟ كينيغوند. كالون نو ديفونيغ، ماذا سيصيبنا؟ ماذا سيحل بنا؟ اش غيوقع لنا؟ قالت له يا مسخوط الوالدين اش غيوقع لنا؟ ان نوم توي شي موا، او الراجل ميت عندي، الراجل تقتل عندي في الدار. سي لا جوستيس فيان، الا مشات احتاجت العداله يعني البوليس وداكشي ديالهم، نو سون بيردو، سنكون ضائعين، سنضيع، زعما صافي الا شدونا صافي مشينا فيها كما تنقولوا. سي بونغلوس نافي با ايتي بوندو، لو ان بونغلوس ما كانش تشنق. دي كونديد، كونديد هو اللي قال هذا الكلام الثاني، لاحظوا هنا الشرطه يعني كونديد هو اللي غيبدا يهضر. قال لكم ما كانش بونغلوس تقتل وتشنق، عقلتوا على ان تشنق في داك لوطودافي ديال ليزبون. انو دونغي ان بون كونساي، كان سيعطينا نصيحه جيده دون سيت اكستريميتي، في هذه الحاله الاكستريميتي يعني هذه الحاله الصعبه جدا، يعني في هذه المصيبه هذه. لاحظوا هنا سي بونغلوس عندنا سي بلس افي ايتي يعني هنا البليس كو بارفي ديال لو فيرب اتر بوندو، شنو من موراها كتجينا لو كونديسيونيل. دونك اللي قلنا سي وتابعها اش لامبارفي ولا البليس كو بارفي، هنا كيجينا اش لو كونديسيونيل. غير هنا عطاونا لو كونديسيونيل باسي، نورمالمون سي بلس لامبارفي كيعطينا لو كونديسيونيل بريزون ماشي الكونديسيونيل باسي. كار سيتي ان غران فيلوزوف. علاش كان بونغلوس غادي يعطينا نصائح جيده؟ لانه كان فيلسوفا عظيما. قال له ودي كون كان زعما هو ما ماتش، كون ما كانش تشنقوه كان غيفكنا من هاد الحريره هادي. اسون ديفو يعني اسون ديفو اسون ابسونس يعني ولكن ما كاينش دابا المشكل الغياب ديالو، بحال دابا تنقولوا اسون ديفو يعني في غيابه، بحال دابا تنقولوا اديفو دو طون يعني ولا فوت دو طون ما كاينش عندنا الوقت، ممكن نعوضو بشي حاجه. كونسلتون لا فياي، قلنا نمشيو نستشروا مع لا فياي اللي هي ديك الشارفه. إلي تي فورت بريدونت، كانت هي راه هي انسانه اش حكيمه جدا، ولا هي عندها ما يتقال. اي كومونسي ا دير سون افي، هي غادي تقول لنا اش، غتقول لنا الراي ديالها. كون اون اوتر بوتيت بورت سوفري، فاش واحد الباب صغير تفتحات. إلي تي اون اور ابري مينوي، جات ديك الشارفه مع الوحده من بعد الليل. مينوي هو منتصف الليل. سيتي لو كومونسمون دو ديمانش، وكان البدايه ديال الحد. يعني هذا فوقاش قتلو في السبت، يعني مع 12 الليل ل 10 11 الليل، ولكن دابا مع الوحده ونص. اذا شنو غيبدا اش؟ غيبدا يوم السبت، غيبدا يوم الحد. والحد سو جور ابارتيان ا مسيو لانكيزيتور، وهذا النهار الحد ديال من؟ ديال لانكيزيتور. تذكروا بان قلنا كينيغوند راهم مزوجين جوج د الرجال، واحد كياخذ السبت والجمعه والايام الاخرى، ولكن هذا الحد كينتمي للانكيزيتور، داك المفتش ديال محاكم التفتيش يعني في اطار المسيحي، يعني هوجه خصو يجي باش النهار ديالو نهار الحد. il entre et voit le fessé Candide، هو يدخل وهو يبان له كونديد المضروب يعني اللي واكل العصا، ليبي à la main، السيف في اليد، هنا ليبي هو السيف. ان مور étendu par terre، وبان له واحد الراجل ميت مجبد فين؟ مجبد في الارض. اهو مشكله هادي. هو داخل عند كينيغوند باش انه هو الزوج ديالها نهار الحد، كيلقى واحد اخر من غير دون اساشار، وكيلقى الرجل مجبد في الارض وميت. مشكله هادي. كينيغوند افاغي، وكينيغوند خايفه وكترعد. اي لا فياي دوني دي كونساي، وبانت له ديك العجوز كتعطي اش؟ كتعطي النصائح زعما كيفاش يفكوا هاد المصيبه هادي. ولكن ما جات فين تسالي النصائح، تدخل هو داك الرئيس بحال قلتي الرئيس الكبير ديال البوليس وديال دوك المفتشين. voici dans ce moment ce qui se passe. قال لك ها هو في هاد اللحظات اش وقع فين؟ دون لام دو كونديد، يعني في الفكر ديال كونديد، اشنو وقع في الدماغ ديال كونديد. اي كومون il raisonna، وكيفاش انه كونديد بدا كيفكر. لاحظوا هنا شنو دار لنا الكاتب؟ دخل في التفكير، دخل في العمق ديال التفكير ديال من؟ ديال كينيغوند. نقدروا هنا نهضروا على الفوكاليزاسيون زيرو، فوكاليزاسيون زيرو لا اومنيسيونت، اللي هادشي راه فوكاليزاسيون قريناه فاش؟ في السيزيام اني، يعني في السنه الاولى بكالوريا. سي سو سان اوم، زعما هادشي اللي كيقول في راسو كونديد، راه ما قالهاش بالشكل بالجهر، قالها غير بالسير في نفسه. سي سو سان اوم ابيل دي سكور،
قال إلا مشى حتى هذا الرجل الموقر، هذا الرجل الولي من أولياء الله، مشى عيط على النجدة، ما من عيط على النجدة، غيهز التليفون عيط على البوليس. ديك الساعة ما كانش البوليس غيخرج وغادي يعيط على البوليس يجيو، يعني الجندارم ديال ديك الوقت. il me fera infailliblement brûler، سأكون بدون رحمة وبدون شك أنهم غادي يحرقوني. فين غيديوني انا لديك لوطوداف، في ديك المحرقة اللي كانوا كيحرقوا فيها الناس. il pourra en faire autant de Cunégonde، وكان سيفعل نفس الشيء مع Cunégonde، يعني انا غادي نتحرق وحتى Cunégonde غتحرق ايضا. il m'a fait fouetter impitoyablement، راه هو اللي عطى الامر باش انهم ضربوني وعطوني المصوطه وعطوني العصا بواحد الشكل اللي ما فيه لا رحمه ولا شفقه. impitoyablement يعني بدون رحمه، لان السيد هو المسؤول على داكشي ديال التعذيب. الي مون ريفال، وهو راه هو الغريم ديالي ولا هو المنافس ديالي على Cunégonde، يعني هو اللي قاسم معايا Cunégonde، هو اللي كينازعني على Cunégonde. جو سوي اون تران دو توي، وانا جالس كنقتل القضيه وليت مجرم، طيحت هذا، اللهم اش نزيد حتى هذا. اي انيا با بالونسي، وما خصنيش نتردد وما خصنيش نبدا نفكر يعني اش نزيد حتى هذا معاه، خصني نقتل حتى هذا. يمكن هادشي اللي دار له في الدماغ ديالو، نشوفو كونديد واش غينفذ هادشي اللي دار له في الدماغ ديالو ولا لا. سو ريزونمون في نت اي رابيد، هاد التفكير كان واضح وسريع جدا. اي سون دوني لو طون ا لانكيزيتور، وبلا ما يعطي الوقت لهداك السيد المفتش ولا داك المحقق دو revenir de sa surprise، باش انه يفيق من يرجع من الدهشه ديالو ولا يفيق من المفاجاه ديالو. ما عطاش الوقت فين يفكر، خصني ما نعطيش الوقت يفكر. il le perce d'autre en outre، il le perce زعما تقبو، يعني خشى فيه السيف من الجهه حتى الجهه، يعني ضرب له السيف من القدام خرج من اللور. هنا راه شارحين هما دوتر اون نوتر، يعني من دو بار اون بار، يعني من جهه حتى الجهه الاخرى. يعني اش دار؟ ها هو ضرب تاع الاخر. اي لو جيت ا كوتي دو جويف، ورماه في جانب داك اليهودي داك دون اساشار. اشنو دار دابا كونديد؟ قتل جوج الناس. اي فواسي بيان دون اونتر، وها هو عاوتاني واحد اخر. شكون اللي قال هذا الكلام هذا؟ كونيغوند عاوتاني بدات كتعجب، قالت يا عاوتاني مصيبه اخرى، هو قتل واحد اخر، ميت اخر عاوتاني. il n'y a plus de rémission، ما غادينش يعفيو علينا. لا ريميسيون هي العفو، يعني يسمحوا لنا. قالت له ما غاديش يسمحوا لنا، كانوا يسمحوا لنا ربما فاش قتلتي داك اليهودي، لان هنا في الدين، هنا في بلد مسيحي ممكن يسمحوا لنا، ولكن دابا قتلت الرئيس ديال المسيحيين ديال البوليس ديالهم، ما بقاش فيها العفو. نو سوم اكسكومونيي، حنا صافي غادي يعاقبونا. زعما الاكسكومونيكاسيون هي واحد الظاهره كانت بحال قلتي المسيحيين فاش كيجي شي واحد كيعتبروه كافر بالنسبه لهم، ديك الساعه اليهود والمسلمين كيعتبروهم كفار، بحال قلتي كيقاطعوهم ما تيبقاوش يهضروا معاهم، ولكن في نفس كيعتبر بحال كيسخطوا عليهم كيغضبوا عليهم. قالت له صافي غضبوا علينا. نوتر ديغنيير اور اي فوني، اللحظات الاخيره ديالنا ها هي ها هي جات، صافي الساعه ديالنا الاخرى جات. Comment avez-vous fait؟ قالت له كيف فعلت؟ vous qui êtes né سيدو، انت اللي كنتي خلقيتي ظريف pour tuer en 2 minutes، باش انك تقتل في 2 دقائق ان جويف اي ان بريلا، تقتل واحد اليهودي وتقتل واحد من دوك القديسين ودوك الاساقفه، دوك رجال الدين ديال المسيحيين. قالت له كيفاش قتلتي انت انسان خلقيتي طيب وكنتي ظريفه كونديد وهذا، وقتلتي جوج الناس وماشي جوج الناس عاديين، قتلتي واحد يهودي لاباس عليه، وقتلتي واحد من الاساقفه، يعني من رجال الدين ديال المسيحيين، واللي ماشي غير الاساقفه العاديه، يعني من الناس المسؤولين الكبار في الامن. مصيبه هذه. قالت له درتي ما بيل دموزيل، قال لها انستي الجميله، أنستي الجميلة. ريبوندي كونديد، جاوبها كونديد. قال لها كونطوني أموغو، عندما نكون يعني مغرمين، عندما نحب. جالو كنكونوا غيورين، يعني كتجينا الغيرة. اي فويتي باغ لانكيزيسيون، ضربتنا ديك المحكمة ديال التفتيش. اون نو سو كوني بلو، ما كنبقاش الانسان يعقل على راسو، ما كيبقاش يعرف على راسو، تيبقاش يعرف راسو. صافي هو واكل العصا، تعذب وضربوه وتكرفصوا عليه، ويحب سميتها كونيغوند، وشاف الناس الاخرين انهم بغاو مزوجين كونيغوند وهو كان كيبغيها، يعني صافي ما انسان صافي توصل لواحد الدرجه ديال الهيجان. لا فيي بري لا بارول، ديك العجوز خدات الكلمه. اذا وشنو قالت؟ il dit il y a 3 chevaux andalous dans l'écurie، قالت لهم راه كاين واحد جوج ديال العودان، جوج الاحصنه اندلسيين دون ليكوري، فاش في الكوري في الاسطبل، يعني
عندنا العودان، يعني عندنا الطبوبيلات باش نهربوا افيك لوغ سيل اي لوغ بريد بدوك السرج ديالهم وبداك اللجام ديالهم. لا سيل هو السرج اللي كنديروا العود، واللي بريد هما داك اللجام اللي كنديروا العود. كو لو بغاف كونديد لي بريبار، قالت له كونديد شوزا، سير وجدهم، وجدنا هاد العودان. مدام دي مويادور، قالت له راه مدام يعني مادموزيل سميتها كينيغوند، راه عندها دي ميادور. هاد المويادور هي العمله اللي كانوا كيستعملوها في ديك الوقت ما بين اسبانيا والبرتغال. يعني قالت له بحال قالت له عندنا الفلوس، ايدي ديامون، عندنا الديامون. مونطون فيت اشوفال، قالت له نركبوا بسرعه على العودان. كوا كو جو نو بويس مو تونير، قالت له واخا انني ما نقدرش نركب على العود، ما نقدرش نشد راسي في العود، كو سيغ اون فاس، غير على اش، على فخذ واحد. لانه هاد لا فياي الا عقلتو راه كانت عاودت لهم فاش كانوا غادي مسافرين، عاودت لهم بانه هي الماضي ديالها ان شدوها، وواحد دوك الناس اللي شدوها ما لقاو ما ياكلوا، هما يقطعوا لها اللحم من فخاضها، طيروا لها اللحم من الفخاض ديالها وكلاوه، يعني ولا عندها غير فخذ واحد. قالت المهم واخا عندي فخذ واحد غادي نركب معاكم على العود ونشوف كيفاش ندير راسي. اي الون اكاديس، ونمشيو نمشيو لقاديس. هاد قاديس واحد الميناء كان في اسبانيا، هو اللي كانوا كيركبوا منه باش يمشيو يسافروا لافريقيا ويسافروا لامريكا. اي il fait le plus beau du temps le plus beau temps du monde، قالت له راه الجو اجمل جو كاين في العالم. اي سي ان غران بليزير، وان متعه كبيره دو فواياجي باش اننا نسافروا بوندون لا فريشور دو لا نوي، في هاد العذوبه ديال الجو ديال الليل، يعني في الليل والجو زوين وما كاينش الحراره بزاف، ما كاينش البرد بزاف. قالت لهم زعما نهربوا في هاد الليل هذا ونمشيو بحالنا نهربوا من هاد المنطقه قبل ما يجيو دوك مسخط الوالدين ويشدونا. اوسيتو كونديد سيل لي تخوا شوفو، بسرعه كبيره كونديد مشى سرج دوك العودان بثلاثه. كونيغوند لا فيي اي لوي، كونيغوند وهو ولا فيي وهو فون 30,000 دون تريت، داروا 30,000 ميل، يعني بحال قلتي نقولوا مثلا نضربوا 30,000 كيلومتر دون تريت بدون توقف. فاش نقولوا شي حاجه دون تريت تنقولوا شي واحد شرب 4 لتر ديال الماء دون تريت، يعني بدون توقف، يعني ضربوا المسافه ديك الليله بزاف، يعني مشاو واحد المده، مشاو واحد المسافه طويله. 30 ميل 30 مايل، هنا المايل ماشي الميل، 30 كيلومتر. المايل هو 1629 متر واقيلا شحال، المهم كيلومتر ونص وشي شويه، هذا بالنسبه للنقالزه. دونك il font 30 مايل دون تريت، ضربوا 30 كيلومتر بدون توقف باش يهربوا بعيد. بوندون كي سيلواني، وما حدهم هما كيبتعدوا، لا سانت اغمونداد، لا سانت اغمونداد يعني واحد القديسه اغمونداد في ديك الوقت بحال قلتي مولاتي فلان، ولكن هنا تيقصدوا كيقصدوا واحد الفريق، يعني واحد الحشد، واحد المجموعه ديال القديسين اغيف جاو دون لا ميزون، جاو للدار ديال اللي كانت فيها كونيغوند، فين مقتول لانكيزيتور ومقتول داك دون اساشار، يعني بحال قلتي دوك البوليس ديالهم، ولكن البوليس بحال قلتي ما لابسينش. وهاد البوليس كينتميو للديانه المسيحيه، ماشي اي بوليس عاديين، نو ماشي اي واحد ممكن يدخل البوليس، بحال قلتي ديال شي جماعه بحال ديال الشيعه ولا السنه ولا شي حاجه بحال، ولا بحال دابا مثلا ديال داعش ولا شي حاجه بحال. اون اونتر دخلوا مونسينيور دون اون بيل، شنو داروا؟ لا اون اونتير، هزوا داك مونسينيور اللي هو داك المسيحي، داك لانكيزيتور، وفين دفنوه؟ اون انتير دفنوه فين؟ دون اون بيل ايغليز، دفنوه في واحد الكنيسه جميله. لاحظوا جدو داك لانكيزيتور دفنوه، ولكن اليهوديين شوف واش غيدفنوه ولا لا. اي اون جيت اي ساشار على فواغي، ورماو هذاك اليهودي فين؟ رماوه في المزبله، او بنادم رماوه في المزبله. علاش؟ لانه في ديك الوقت المسيحيين فاش كيموت شي واحد يهودي او شي مسلم اللي كيعتبروهم هما كفار، ما كيقول لك اسيدي حرام عليهم وما يستحقش انه يتدفن في الاراضي المقدسه المسيحيه، كيرميوه في المزبله ولا ياكلوه الحيوانات ولا شي حاجه هكا. Candide Cunégonde et la vieille Candide Cunégonde وديك العجوز étaient déjà dans la petite ville، كانوا ديجا وصلوا لواحد المدينه صغيره سميتها افاسينا، واحد المدينه سميتها افاسينا، هذه واحد المدينه صغيره يمكن كاينه في الصبليون، او ميليو دي مونطان، في وسط الجبال، دو لا سييرا مورينا، ديال واحد المنطقه هي سييرا مورينا، هذه هي منطقه في اسبانيا. اي il parlait ainsi dans un cabaret، ودخلوا لواحد المقهى وبداو كيتذاكروا بعضياتهم، واش غيديروا من بعد، شنو واش غيكملوا الطريق، واش غيهاجروا، شنو غيديروا، واش كونديد يمشي يديهم لشي بلاصه الى غير ذلك. دونك حنا سالينا الشابيتر 9، ودابا الفيديو الجاي ان شاء الله، لا بروشين فيديو ان شاء الله اون فا اكسبليكي لو شابيتر 10، سي لو دوزيام شابيتر، غادي نشوفوا اش غادي يوقع من بعد الكونديد او الكينيغوند في هاد الكارثه هادي.
دونك الشابيتر اللي جا غنكونوا دون كيل ديتريس، يعني اش من شعور لا ديتريس، هو داك الشعور بالضعف، الشعور بالهوان يعني من الناحيه النفسيه. كونديد وكونيغوند ولا فيي مالهم arrivant à Cadiz، arrive à Cadiz، غادي يوصلوا لهذيك البلاصه سميتها قاديس اللي هي في اسبانيا. اي دو لور امباركومون، والقصه ديال الابحار ديالهم لومباركومون يعني غادي يركبوا في الباطو، يعني واقيلا غادي يمشيو يهربوا في الباطو ولا غيهاجروا غيدخلوا للمغرب ولا غيدخلوا للجزائر ولا تونس ولا غيمشيو لامريكا ولا الله اعلم. هادشي غادي نشوفوه في لا فيديو الجاي ان شاء الله. ديسي لا جو فو سويت ان بون كوراج، من هنا لتما ان شاء الله. طلبوا من الله سبحانه وتعالى انه يساعدكم، وما تنساوناش من الدعاء، لان لاحظتوا ان توقفت واحد المده طويله لان مع المرض، ويلا جاب الله الشفاء، ويلا استرجعنا الحيويه والوقت. ما تنساوناش بالدعاء ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.